بسم الله وعلى بركة الله. نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال لي نومبا كومبلكس على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. الوغ في هاد الحصة ان شاء الله غادي نشوفوا لي ترانسفورماسيون بالنسبة لي نومبا كومبلكس. دونك عندنا 3 ترانسفورماسيون خاصنا نكونوا ضابطينهم راه بساط وساهلين. لا بروميير ترانسفورماسيون وهو لا ترانسفورماسيون ترانسلاسيون. لا دوزيام ترانسفورماسيون عندنا وهو لو مونتيسيون. ولا تخوازيام ترانسفورماسيون هو لا روتاسيون. الوغ ركز معايا مزيان. نبداو باول ديفينيسيون عندنا يعني هو ترانسفورماسيون عندنا في الكل. قبل ما نتطرقوا ليه نشوفوا بعدا المعطيات اللي خاصنا نكونوا عارفينهم. عندنا او لا فيكتور دافيكس ا يعني اش؟ يعني دافيكس ديال او هو ا. صافي سي تري بيان. لا ميم شوز عندنا ام هو دافيكس ديال زد. عندنا ام بريم هو دافيكس ديال زد بريم. عندنا اوميغا هو دافيكس ديال اوميغا صغيره. سي بيان. هادو معطيات معطينا باش اننا نفهموا هاد الكور ديالنا. الوغ اول حاجه نقراو لا ديفينيسيون ديالنا. ام اي لو ايماج دو ام دون لا ترانسلاسيون دو فيكتور U. يعني اول حاجه لا ترانسلاسيون اول حاجه باش كيمتاز الكاركتيرستيك ديالو هو هاد لا فيكتور U. يعني ضروري اننا نكونوا عارفين هاد لا فيكتور U كيكون معطي في المعطيات. دونك هاد لا ترانسلاسيون المميزات ديالو U مزيان. الوغ شنو عندنا ام بريم هو الايماج ديال ام. دونك هاد الجمله كنبسطوها بهاد الكتابه. يعني اشنو عندنا؟ هاد ام بريم هي الايماج ديال ام. يعني الا جينا نحسبوا الايماج ديال ام ها هي الايماج ديال ام بالنسبه لواحد ترانسلاسيون كنرمزوا له بالتي. يعني ترانسلاسيون الحرف الاول ديال ترانسلاسيون فانه كيساوي لنا ام بريم. بسيطه بزاف. ها هي ام بريم اي لو ايماج ديال ام. الا عطاك ا اي لو ايماج ديال بي صافي كدير ان ها بي كتساوي لنا ا. علاش؟ لان قال لك ا اي لو ايماج ديال بي اكسيتيرا. صافي مزيان. الوغ فان زد بريم. الوغ نمحيو هادو. فان زد بريم كتساوي لنا زد بلس ا. مزيان. شكون هي زد بريم؟ راه شوف معايا راه ام بريم. هاد ام راه دافيكس ديالها هي زد بريم. ام بريم كنحطو دافيكس ديالها هو الاول. زد بريم اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الام دافيكس ديال ام ها هو بلس اش بلس ا. شكون هو ا؟ هو لي فيكتور او. يعني دافيكس عندك او سي لافيكس دافيكس ديالها هو ا. يعني هذا دافيكس ديالها هو نتاع لافيكس دافيكس ديال او هو ا. سي تري بيان. دونك هادي باش كيتمتاز هادي وهادي كتسمى ليكريتور كومبلكس دو اون ترانسلاسيون. راه كتعطى في لا كيسيون دو كيعطينا ليكريتور كومبلكس ديال شي ترانسفورماسيون من هاد الثلاثه. دونك خاصكم تحافظوا كتحطوا. اجي دابا نشرحوا منين جات هاد العلاقه هادي. دونك هاد العلاقه مهمه كتحطها ديريكتومون كتقدر تستنتج. هو نورمالمون اما كتستنتج شي معادله اما انك تستنتج شي مجهول من هاد المجاهيل. كيعطيك واحد من هادو يعطيك جوج وكتستنتج الثالث شي سامبلون. صافي يعني مجهول واحد اللي كيكون في هادو ما كاينينش في لي دوني في التمرين وكتجبدهم باستخدام هاد الريلاسيون هادي. شي سامبلون يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. غادي نشرحوا هاد العلاقه من اش جات. مزيان. اشنو عندنا حنايا؟ عندنا ازاحه ترانسلاسيون. يعني ازاحه بواحد لا فيكتور او. يعني عندنا واحد لا فيكتور او. حنا نديرو فيكتور او ها هو. مزيان. عندنا اكزومبل نفترضوا ان لو بوين ام هي هادي. لو بوين ام هي هادي. الا قلت لك اعطيني الايماج ديال لو بوين ام غتقول لي ام بريم. وهنايا بالازاحه يعني هاد الازاحه هادي بحال قلتي غنديرو ازاحه بحال جبنا هذا اللي درنا له ازاحه. يعني نجي اكزومبل بحال قلتي باراليلوغرام يعني متوازي الاضلاع بحال هكا. ها هي درنا لها الازاحه جات لهنا. يعني لو بوين ام بريم غتكون هنايا. سي بيان. صافي هذا هو المعنى ديال الازاحه. يعني درنا الازاحه. مزيان. هنايا شنو كنستنتجو من الرسم؟ من الرسم سهله. تقول لي انه لا فيكتور او هاد لا فيكتور او راه اكزاكتومون هو لا فيكتور ام ان ام بريم. ياك متفق معايا؟ ها هو هاد لا فيكتور هذا او راه هو نيت لا ميم. راه درنا له الازاحه لهنايا راه هو ام بريم. الا جينا كنعرفوا ان الا كان عندنا دو فيكتور فان دافيكس ديالهم حتى هو متساويين. يعني دافيكس ديال او كيساوي لنا دافيكس ديال ام ان
مزيان. دافيكس ديال يو شكون هو؟ هو ها هو. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دافيكس ديال فيكتور ام ان، عفوا هذه ام ان. اش كيساوي لنا ام ان؟ كيساوي لنا ام بريم، كنبداو ديما من الاخر، ناقص زد دو ام، دافيكس ديال ام. مزيان. اشنو كتساوي لنا هذه؟ كتساوي لنا زد دو ام بريم. شكون هي دافيكس ديال ام بريم؟ هو زد بريم. حنا درنا زد بريم، ودافيكس ديال زد ام ديال ام هو زد في المعطى زد. مزيان. دونك هذه اللي جبتها لهنا، دونك كتعطيني زد بريم. اش كتساوي لنا الا جبت هذه لهنا؟ بلس زد. وهنا من جات لا غولاسيون ديالنا. سي تري بيان. ضروري انك تعرف انك ديمونطريها، باش حتى اذا نسيتيها ولا شي حاجه كتديمونطريها بواحد الشكل بسيط. في التالي ديال الشرح ديال هذا الكور غادي نديرو بعض لي زيكزومبل. صافي نديرو بعض لي زيكزومبل في التمارين زعما اللي كيتعطاو في هاد الحالات هادو. نديرو اكزومبل في هاد الحاله وفي هاد الحاله، في كل حاله نديرو فيها اكزومبل. دابا نفهمو اكزاكتومون الكل، عاد نمشيو لي زيكزيرسيس في التالي. الوغ نمحيو ونكملو. دابا فهمنا ترانسلاسيون، فهمنا منين جات لا ريلاسيون، فهمنا اكزاكتومون ديفينيسيون مزيان. دابا نشوفو الثانيه وهي لو مونتيسي. لو مونتيسي عندنا ان ام بريم هي لو ايماج دو ام دون لو مونتيسي دو سونتر اوميغا اي دو رابور كا. يعني باش كيمتاز هذا كيمتاز باوميغا و كا، مول لي كاركتيرستيك ديالو هي اوميغا و كا. سي تري بيان. اشنو عندنا هنا؟ عندنا ان ام بريم ايماج ديال ام باش بواحد اشنو؟ واحد لو مونتيسي. لو مونتيسي يعني ان الايماج ديال ام شكون هو؟ هو ام بريم. علاش درنا اش هنا؟ الحرف ديال لو مونتيسي. هنا درنا تي الحرف ديال تي. ترانسلاسيون. سي تري بيان. الوغ مميزات هاد ديال لو مونتيسي هو السونتر او الرابور. سي تري بيان. الوغ شنو كتعطينا؟ ليكريتور كومبلكس ديال هاد لو مونتيسي كتعطيك ان زد بريم ناقص اوميغا كتساوي لنا ك عامل على زد ناقص اوميغا. دونك هادي خاصها تكون مضبوطه. مزيان. حيت كنهضروا على زد بريم، راه هي عندك ام بريم راه دافيكس ديال زد بريم. مزيان. عندك هاد اوميغا هادي دافيكس ديالها هي اوميغا صغيره، كراه عندنا صافي. عندك ام دافيكس ديالها هي زد، وعندك اوميغا راه دافيكس ديالها هي اوميغا صغيره. سي تري بيان. الوغ نحاولوا هذيك كتحفظ، ونحاولوا دابا نشوفوا من جات. اشنو عندنا هنا؟ التحاكي. عندنا جوج حاجات مميزه. هاد كا هذا اول حاجه راه عندنا كا راه ابارتيان ا ار ايطوال، او نكتبو ار اي كا كتخالف لنا الصفر. صافي. مزيان. هي ار ايطوال. الوغ عندنا كا غنعطيو حنا واحد القيمه باش اننا غير نفهموا هاد ليكزومبل. انا نعطيها انا 4 اكزومبل. نفترضوا ان سونتر اوميغا هو هاد لو بوين هي اوميغا. نفترض ان هاد لو بوين هي ام. مزيان. اشنو عندنا؟ عندنا الايماج ديال ام ما هي الا ام بريم، ياك؟ كيفاش نحددوا هاد الايماج باستخدام لو مونتيسي؟ سي سامبلومون عندنا ك4، يعني هاد المسافه هادي كنضربوها في 4. ها واحد، ها جوج، ها 3، ها 4، يعني هادي هي ام بريم. دونك شي حاجه اللي بسيطه بزاف. ها هي ام بريم. حنا فهمناها غرافيكمون. دابا اجي نفهمو كيفاش جبتو هاد العلاقه هادي. مزيان. اشنو كنلاحظ هنا؟ كنلاحظ ان هاد لي فيكتور هذا، هاد لا فيكتور هذا اوميغا ام بريم اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا فيكتور اوميغا ام. اوميغا ام، ياك؟ ولكن هذا راه كبير وهذا صغير، يعني هاد الصغير هذا راه مضروب فاش؟ في 4 في هاد ليكزومبل باش انهم يكونوا ايكال. سي تري بيان. الوغ شكون هي 4؟ هي كا. هي كا. مزيان. انا نبدا بهادي ونقدر نستنتج هادي. الوغ هادي نحاول نحولها لاش؟ نحولها لافيكس. يعني هادي تكتب على شكل لافيكس ديال ام بريم ناقص دافيكس افيكس ديال اوميغا كيساوي لنا ك على لافيكس اوميغا، ياك؟ لا، كنصبقو دائما تالي ام ناقص زد ديال اوميغا. مزيان. الوغ هاد ام شكون هو دافيكس ديالها؟ هاد ام بريم شكون هو دافيكس ديالها؟ هو ام بريم دافيكس ديالها هو زد بريم، ها هو، ناقص
دافيكس ديال اوميغا هي اوميغا صغيره كتساوي لنا ك عامل على دافيكس ديال ام هو زد ناقص دافيكس ديال اوميغا هي اوميغا صغيره. احنا استنتجنا لا غولاسيون ديالنا سي تري بيان. يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الا في الحاله فاش انك نسيتي ليكريتور كومبلكس ديال اومونتيسي الوغ كتحاول انك تجبدها بالفهم ديالك سي بيان تحاكي. الوغ غنمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. دونك كما كتشوفوا ان هادشي بسيط بزاف. الوغ غنمشيو دابا للبارتي 3. اشنو كتقولنا؟ كتقولنا ام بريم اي لو ايماج دو ام دون لا روتاسيون دو سونتر اوميغا اي دو اونغل تيتا. مزيان. المميزات ديالو هو جوج، هو سونتر اوميغا واش والاونغل تيتا. مزيان. اشنو عندنا؟ روتاسيون، يعني غادي يوقع واحد انتقال ديال ديك البوين تعطينا الايماج بالنسبه لاش، واحد ترانسفورماسيون بالنسبه لاش لواحد الدائره. صافي مزيان. الوغ باش كنرمزو لها كنرمزو ان ار دو ام كتساوي لنا ام بريم، يعني ان ام بريم هي الا الايماج ديال ام. سي بيان. ليكريتور كومبلكس دو روتاسيون كتكتب على هذا الشكل زد بريم ناقص اوميغا كتساوي ليكسبونسيون اي تيتا عامل على زد ناقص اوميغا. دابا حل معايا ضماك كيفاش نستنتجو هادي. مزيان. اجي بالراس من بعدا نفهمو بعدا اشنو كيوقع. عندنا اول مميزات هي اوميغا، ها هي اوميغا السونتر ديال واحد السيكل. مزيان. غنفترضوا ان هاد لو بوين هادي هي ام. مزيان. هاد لو بوين ام غادي لنا واحد الحركه دائريه، دونك غنقولوا دائريه يعني دائريه، يعني حنا نقولوا جات لهنايا هذه هي الايماج. الا قلنا غنفترضوا شوف معايا هذه هي او ام. مزيان. غنفترض انا هاد او تيتا هاد تيتا هادي في هاد ليكزومبل نفترضها بي على 2 غير بالراس باش نقدروا نحددوها. نفترضها ان بي على 2 يعني 90 درجه، يعني هادشي هنا اكزومبل هادشي هنا 90 درجه. هذه هي تيتا. مزيان. يعني شنو وقع هنايا؟ وقع لنا لان الايماج يعني الايماج ديال ام بالنسبه لواحد الروتاسيون هي ام بريم. شكون هي ام بريم؟ هي هذه هي اللي انتقلت بهذه الزاويه هذه. شي سامبلومون شي حاجه اللي بسيطه بزاف. هنا ركز معايا مزيان، راه يقدر يعطيك بحال موان تيتا. دونك الا افترضنا هكا بوزيتيف راه موان تيتا تنزل تحت، يعني هادشي هنا صافي. دونك هادي نسميوها موان تيتا. دونك هاد الاشاره خاصكم كتركز فيها في التمارين اكسيتيرا. مزيان. الوغ دابا نحاولوا اننا من هذا الرسم نحاولوا اننا نستنتجوا هاد الاكريتور كومبلكس. يلا ركز معايا مزيان وحل معايا دماغك. الوغ اش المعطى عندنا هنايا؟ اشنو كتلاحظ؟ هاد اوميغا شكون هو السونتر ديال اش؟ ديال هاد السيكل هادي، يعني السونتر ديال هاد الدائره. مزيان. يعني هاد المسافه هادي اوميغا ام ما هي الا اوميغا ام بريم. هادي اول حاجه المسافه، كنهضر على مسافه. عندنا اوميغا ام اوميغا هادي راه ام بريم اوميغا ام هاي اوميغا ام بريم كتساوي لنا اوميغا ام الشعاع ديال الدائره. دونك راه ما يمكنش انه ما يكونش متساويين، وحنا كنهضروا على المسافه ديالو ماشي فيكتور. اما الفيكتور هذا راه شوف فين لاسونس ديالو لا ديريكسيون ديالو ماشي هو بحال هذا. مزيان. حنا كنهضروا على المسافه. مزيان. الوغ احنا هذا هو الاستنتاج الاول. الاستنتاج الثاني شنو كنلاحظوا؟ ان الزاويه اللي ما بين اوميغا ام وما بين اوميغا ام بريم هي تيتا. شي سامبلومون غادي نجيو نكتبوها هنايا. عندنا الزاويه اللي ما بين اوميغا ام و اوميغا ام بريم، نديرو هكا لي فيكتور. دونك هاد لا فيكتور ما هي الا اوميغا دو بي. صافي هي اوميغا. دونك من هاد جوج معطيات انا خاصني نستنتج هاد ليكريتور هادي. مزيان. الو غنبداو بالاولى. غنحاول انني نجيب هادي لهنايا. يعني شنو غتعطينا؟ ركز معايا. غتعطيك اوميغا ام بريم على اوميغا ام. مزيان. الوغ حيت كنقول الزاويه اللي ما بين هادو كيساوي لنا تيتا، اشنو كنقصدو بهادي؟ كنقصدو لو ارغيمون
لو ارغيمون كنقصدو لو ارغيمون ديال اش؟ ديال زد ام بريم ناقص زد اوميغا على زد ام ناقص زد اوميغا. هادشي راه شفناه في الحصص الفايتين. يعني كنصبقو هذا هو لتحت كنديرو زد ام ناقص زد اوميغا تحت زد ام ناقص زد اوميغا، عاد كنجيو لهنا وكنديرو زد ام بريم ناقص زد اوميغا وكنديرو لو ارغيمون ديالهم هو اللي كيعطينا الزاويه اللي ما بيناتهم اللي كنسميوها حنايا تيتا. صافي حتى الان راه كلشي باين. سي تري بيان. الوغ هذا اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد ياك. سي تري بيان. علاش؟ لان هنايا بحال قلتي راه كان مضروب في واحد، مضروب في واحد، وهذا جبنا لنا بقى لنا واحد. صافي مزيان. الوغ هنايا هذا كي امبليك هذا راه مسافه، حيت كنقولوا مسافه يعني كنهضروا على الموديل. الموديل ديال اش؟ المسافه ديال هذا شكون هي؟ هي زد ام بريم ناقص زد اوميغا. لا ميم شوز المسافه ديال هذا هو زد ام ناقص زد اوميغا. سي تري بيان. الوغ شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد. هاد المسافه كتساوي لنا الوغ هذا كي امبليك. الوغ شكون هي زد ام بريم؟ شكون هو دافيكس ديال ام بريم؟ هو زد ام، ها هو زد بريم عفوا، ناقص اوميغا هي اوميغا صغيره. مزيان. وهنايا شكون هو دافيكس ديال ام؟ هو زد ناقص اوميغا صغير. اش كيساوي لنا؟ واحد. مزيان. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا هادي وهادي باش كتفكركم. هادي شكون هي دونك نحاول نكتب هادي عاوتاني بلافيكس ديالها. ام بريم شكون هو دافيكس ديال ام بريم؟ هو زد بريم، ها هو زد بريم ناقص اوميغا. اوميغا شكون هو دافيكس ديال ام؟ هو زد موان اش؟ دافيكس ديال اوميغا هو اوميغا صغير. صافي سي تري بيان. اشنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا ان هذه اللي عندي هنايا دونك هذه شو معايا لا نورم ديال هذه لا نورم ديالي نقدروا نجمعوهم نديروا لا نورم ديال كلشي. صافي اشنو كتلاحظ؟ كتلاحظ ان هذه هي هذه. يعني هذا شنو يعطينا؟ يعطينا واحد النومبر كومبلكس. ها هو لا موديل ديالو وها هو لو ارغيمون ديالو. يعني اش غتقول لي؟ ان زد بريم ناقص اوميغا على زد ناقص اوميغا هذا واحد النومبر كومبلكس. اشنو كيساوي لنا؟ نكتبوه على شكل الكريتور ديالو. يعني غادي نكتبو هنايا الموديل هو واحد، وهنايا اش كنحطو؟ غادي نحطو لو ارغيمون هو تيتا. تيتا بحال الا حسبنا لو ارغيمون ديالو حسبنا الموديل ديالو. الموديل ديالو عطانا واحد ولو ارغيمون ديالو عطانا تيتا. سي تري بيان. دونك هاد الكريتور غنكتبوه على شكل اكريتور كومبلكس. اشنو غتعطينا؟ كريتور كومبلكس عاقلين عليها كنديرو ار او اي تيتا. مزيان. راه اكزاكتومون هذا هو ار وهذه تيتا. تيتا راه هي تيتا وهاد ار هي واحد. صافي مزيان. يعني اش؟ يعني ان هذه غتساوي لنا نديرو تساوي لنا ار. شكون هو؟ هو واحد. غنخليوها واحد فوا ليكسبونونسيال اي تيتا. صافي مزيان. هاد الاكسبونونسيال اي تيتا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. عقلتو عليها ولا ما عقلتوش عليها؟ سي تري بيان. حنا من دونك هادي درتها كأنها تذكير، اما حنا ما غاديش نحتاجو عليه. حنا بغينا اكسبونسي اي تيتا ما نفرقوهاش لهنا. مزيان. اشنو غادي ندير؟ غادي نجيب هذا نضربو هنايا. يعني شنو غتعطينا في التالي؟ غتعطينا زد بريم ناقص اوميغا كتساوي اكسبونونسيال اي تيتا فاش هذا في هذا، يعني في زد ناقص اوميغا. دونك من هنا ما جاتنا هاد ايكواسيون، هاد الاكريتور كتحفظ مزيان وكتفهم باش الا نسيتيها كتجي تخدم طق طق ترسم، كتخدم على الشيء وكتلقاها ليكريتور في التالي. مزيان. الوغ نمحيو هادشي ودابا نعطيو لي زيكزومبل. اجي نعطيو شي تمارين باش نضبطو هاد لو بوين هادي. الوغ نبداو بالاولى وهو ترانسفورماسيون ترانسلاسيون.
الوغ نقراو ليكزيرسيس ديالنا. دونك ما نخدموش هاد ليكزيرسيس كاع، غادي نمشيو حنا لبي، هو اللي مهم عندنا. سوا تي لا ترانسلاسيون دو لا فيكتور او سي. مزيان. اي حيت كيقول لك تي لا ترانسلاسيون دو لا فيكتور سي، يعني ان او سي راه هو لو فيكتور يو في الكور عندنا هنايا. صافي باش نضبطوا لو بوين عندنا مزيان. الوغ عندنا دي لو ايماج دو بوين ام باغ واحد لا ترانسفورماسيون تي. يعني اش؟ يعني ان تي ديال بي كتساوي لنا دي. مزيان. علاش؟ لان قال لك في التمرين ان دي هو الايماج ديال ام. مزيان. حنايا رمزناها بالتي كبيره، هو في ليكزيرسيس رمزها بالتي صغيره، يعني حنايا نرمزو لها بالتي صغيره لا ترانسفورماسيون اللي عندنا. مزيان. قال لك مونطري ان شنو غادي نبينو؟ بين ان المسافه ان او دي، هاد المسافه او دي كتساوي لنا الموديل ديال بي زائد سي. مزيان. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو عطينا في المعطيات باش نعرفو؟ عطينا لا فيكس ديال لو بوين بي هي بي صغيره، غير باش نركزو. ولا فيكس دي لا فيكس ديالها هو دي صغيره. وشنو عطينا اخر؟ وعطينا لا فيكس ديال او سي. هادي او سي شكون هو؟ الا جينا غنحسبوها او سي لا فيكس ديالها هو لا فيكس ديال سي ناقص لا فيكس ديال او. مزيان. لا فيكس ديال او راه توجور زيرو، لا فيكس ديال لو بوين او نمركز 0 0 احداثيات 0 0. كتبقى لنا لا فيكس ديال سي، يعني ديال او سي راه هي لا فيكس ديالها هي سي، يعني لا فيكس ديالها هي سي. نديرو سي زد، هي زد سي كتساوي لنا سي. سي تري بيان. دونك هادو هما لو بوين اللي خاصنا نكونو اللي عاطينا في لي دوني. دابا نجي نخدمو ليكزيرسيس ديالنا. الوغ اشنو قالك باستخدام لا ترانسلاسيون؟ يعني اشنو كنعرفو؟ كنقولوا اننا كنعرفو ان اون ا، نكتبو الحروف اون ا تي دو بي ايكال دي. هذا كي امبليك اشنو؟ كي امبليك ان زد بريم كيساوي لنا زد زائد بي. شكون هو زد بريم؟ راه هو لا فيكس ديال دي. شكون هو لا فيكس ديال دي؟ هو دي صغيره، ها هي كتساوي لنا زد. شكون هو زد؟ هو دافيكس ديال اش؟ ديال هاد ام دافيكس ديال زد بريم. سي بيان. يعني عندنا ام، شكون هي ام؟ هي اللي كاينه وسط هنا، هي بي. يعني عندنا بي دافيكس ديال بي. شكون هو دافيكس ديال بي؟ هو بي. ها هي بي بلوس اش؟ بلوس ا. شكون هو ا؟ عندنا يو هو دافيكس ديال ا. يعني شكون هي يو؟ هي او سي. شكون هي دافيكس ديال او سي؟ هي سي اللي جبنا دابا، هي سي. سي تري بيان. سي بيان. الوغ هذا هو جبدناها باستخدام لا ترانسفورماسيون ترانسلاسيون. دابا شنو قال لك؟ عاد دابا نشوفوا شنو قالنا في ليكزيرسيس. قال لك او دي كتساوي هاد القيمه. عندنا او دي المسافه او دي هادي كيهضر لك على اش؟ كيهضر لك على مسافه او دي. اشنو كتساوي لنا المسافه؟ كتساوي لنا لا نور، ياك الموديل ديال اش؟ ديال زد دي ناقص زد او. مزيان. زد او شحال كتساوي؟ صفر. يعني شنو تعطينا؟ غتعطينا زد دي. شكون هو دافيكس ديال عندك دي؟ شكون هو دافيكس ديالها؟ ديال دي هي دي صغيره. ها هي دي، هي دي صغيره، يعني هادي كتساوي لنا ديال دي. مزيان. عندنا او دي كتساوي لنا اش؟ كتساوي لنا الموديل ديال دي. دي راه لقيناها، يعني الموديل ديال هذا كيساوي لنا هذا اوتوماتيكمون. هاد او دي راه هي القيمه المطلقه، عفوا الموديل ديال دي، وهي الموديل ديال بي زائد سي. من استنتجنا هذه من لا ترانسفورماسيون اللي عندنا. واش الشيء اللي قالك بين انت، يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. دابا نمحيو هذا الشيء ونشوفوا ليكزيرسيس اخر اللي هضرنا على هاد دو ترانسفورماسيون اللي بقاو لنا. الوغ نمحيو هذا الشيء ونشوفوا شنو كيقول ليكزيرسيس. الوغ في هاد ليكزيرسيس هذا غادي نمشيو اون ديريكتومون للسؤال التالي، يعني قبل التالي والتالي نمشيو ل او بي، لان بجوج كيهضروا على لي ترانسفورماسيون اللي درناهم في هاد الكور هذا. الوغ بالنسبه للسؤال ا كيقولك ديتيرميني بي ان
لا فيكس دو بوان بي اي هاد بي لا فيكس دو بوان بي ان، حيث ان هاد بي ان ايماج دو بوان او باغ واحد لا روتاسيون دو سونتر ا اي دو اونغل بي على دو. مزيان. اشنو عاطيني في المعطيات؟ اول حاجه عاطيك ان بي ان لا فيكس دو بوان بي بي ان كبيره. الو يعني اش؟ يعني زد بي ان اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي ان. سي تري بيان، هذه هي الاولى. وعطينا ان بي ان ايماج ديال البوان او بالنسبه لواحد اش؟ واحد الغوطاسيون. وعطينا ان ها هي ايماج ديال لو بوان او. مزيان. يعني عفوا شنو قالك؟ نشوف قالك بي ان ايماج ديال لو بوان او. بي ان هاي يعني بي ان ايماج دو بوان او بالنسبه لواحد الغوطاسيون. مزيان. دابا كنكتبو على لي دوني اللي عطينا البروف في ليكزيرسيس. الوغ شنو قالك؟ قالك ان لا روتاسيون دو سونتر اوميغا. عطينا حنا كيهضرنا على الغوطاسيون. عطينا السونتر اوميغا. هاد اوميغا هادي شكون هي في ليكزيرسيس؟ هي ا. عطيها لنا هي ا. صافي. مزيان. واشنو عاطيك اخر؟ عاطيك تيتا، وعطينا تيتا هي بي على دو. صافي. سي تري بيان. هادو هما لي دوني اللي عاطينا. اشنو قالك في ليكزيرسيس؟ قالك ديتيرميني بي ان. غادي نحددو حنايا القيمه ديال بي ان. مزيان. غادي نجيو اون ديريكتومون ليكواسيون ديالنا نكتبوها. مزيان. الوغ غنجيو عندنا ان ترانسفورماسيون روتاسيون. يعني شنو غنديرو زد بريم. شكون هو زد بريم؟ عندك ام بريم لا فيكس ديالها هي زد بريم. عندنا هنايا بي ان لا فيكس ديال بي ان شكون هو بي ان صغيره. هاهي بي ان. مزيان. ناقص اوميغا. عندنا اوميغا كبيره. شكون هو لا فيكس ديالها؟ هي اوميغا. عندنا لا فيكس ديال راه عاطيها لنا هي ا صغيره. يعني زيدو ا كبيره هي ا صغيره. مزيان. هي ا صغيره. شنو كتساوي لنا؟ الوغ كتساوي لنا ليكسبونونسيال اي تيتا. تيتا راه عاطيها لنا هي بي على دو. مزيان. عامل على اش؟ على الزد. شكون هو لا فيكس ديال ام؟ هو زد. عندنا او لا فيكس ديالها هو زد او. زد او كنعرفوه كيساوي زيرو ياك؟ ناقص اوميغا. دونك اوميغا هي ا. هي ا في هاد الحالة. مزيان. يعني اش؟ يعني بي ان اللي بغينا راه كيساوي لنا ليكسبونونسيال اي بي. دونك هادي في هادي يعني تعطينا ناقص هذا في ا، وهادي اللي جبنا لهنا يعطيك زائد ا. دونك احنا جبدنا بي ان، ولكن خاصنا نحاولوا نحسبوا ليكسبونونسيال اي بي. اكسبونونسيال اي تيتا شنو كتساوي لنا؟ ايوا ركز معايا. كتساوي لنا كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. و كوس اي بي على دو اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوس بي على دو بلس اي سينوس بي على دو. سي تري بيان. كوس بي على دو كيساوي لنا زيرو. سينوس بي على دو كيساوي لنا ان. ياك بعدا اشنو كتبقى لنا؟ كتبقى لنا اي. سي تري بيان. دونك هادي غادي نكتبوها على شكل بي ان كتساوي لنا ناقص اي في ا زائد ا. سي تري بيان. الوغ ا تلقى عاطيه لنا في المعطيات. دونك نقراو ليكزارسيس. دونك خاصنا ضروري اننا نديرو لا ديتيرمينون ديالو. الا طلعتو كاع ليكزارسيس 1 لا كيستيون 2 قالك ديتيرميني ا اي بي لو دو سوليسيون دو ايكواسيون او. دونك نحاولو نخدموها لانها بسيطه. نحاولو نخدموه نجبدو ا. اشنو عاطينا ليكواسيون او. ها هي ليكواسيون او ما هي الا المعادله او كتعطينا زد او كاري ناقص 5 زائد اي غاسين دو 3 فوا زد ياك زائد 4 اي غاسين دو 3. سي تري بيان. دونك هذا ا هو واحد في هذه الحاله. هذا هي بي وهذه هي سي. دونك باش نبسطوا علينا عطينا السؤال الاول قالك فيريفي كو ان 3 ناقص اي غاسين دو 3 او كاري هو الدلتا. دونك نجيو نكتبوها ديريكتومون. عندنا في السؤال ان
دلتا هي شكون؟ هي 3 ناقص اي او كاري. بلا ما نخدموها صافي ها هي عطينا في النتيجه. حنا بغينا غاسين دو دلتا اشنو كيساوي؟ كيساوي 3 ناقص اي غاسين دو 3. اشنو قالك لك؟ ان او بي حل ديال هاد المعادله. مزيان جبدوا الحلول ديالها وقالك حيث ان بي ابارتيان ا ار، بي ابارتيان ا ار، باش نعرفوا شكون فيهم في الحل، شكون فيهم ا وشكون فيهم بي. الوغ الحل الاول غنسميوه زد ا، ما عرفناش حنا واش ا ولا بي على حساب اشنو كيساوي لنا. كيساوي لنا بي او كاري ناقص دلتا على جوج ا. يلا بي او كاري ها هي بي. واش ماشي بي او كاري ناقص بي، عفوا ناقص بي، ناقص بي، ماشي بي او كاري، ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا. ناقص بي هي هذه، هي تعطينا 5 زائد اي جذر 3 ناقص دلتا هي هذه، يعني 3 زائد اون ديريكتومون راسين دو 3 على جوج ا. هي واحد هنا، هاد زيد او كاري مضروبه في واحد دونك جوج. دونك هذه 5 وهذه شحال تعطينا؟ غتعطينا جوج. هذه مع هذه مشات، دونك بقات لنا هذه مع هذه تعطينا زائد جوج اي راسين دو 3 مقسوم على جوج. نقدروا نعملوا بجوج ونختزلوا بها، يعني غتمشي لنا جوج هنا. دونك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد زائد اي راسين دو 3. دونك هذا هو ا اللي بغينا. علاش قلنا ا؟ لانه ما كينتميناش، لانه ماشي ابارتيان ا ار، راه فيه اي. هو قالنا في الكور ان بي ابارتيان ا ار. الا جينا نحسبوا زد دو راه نلقاو هو بي، راه غادي يكون كينتمي ل ار. هو ناقص بي زائد لو راسين دو دلتا على جوج ا. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 5 زائد اي راسين دو 3 يلا زائد جذر دلتا، يعني زائد 3 ناقص اي راسين دو 3 على جوج. دونك هادي تمشي مع هادي، 5 6 7 8 يعني تعطينا 8 على جوج، دونك تعطينا 4 وهذه هي بي. دونك نكتبوهم هنا في المعطيات. عندنا ان ا صغيره هي 1 زائد اي راسين دو 3 وعندنا ان بي هي 4. صافي ها حنا جبدناهم. انا غنمحيو دابا ونجيو دابا نكملو التمرين ديالنا. الوغ عندنا بي 1، الوغ عندنا بي 1 ها نتايا بي 1 شنو كتساوي؟ ناقص اي في ا لقيناها هي 1 زائد اي راسين دو 3 زائد 1 زائد اي راسين دو 3. سي تري بيان، ها هي بي. الوغ نحاولو نخدموها. هادي في هادي ناقص اي، هادي في هادي ناقص اي او كاري راسين دو 3 زائد 1 زائد اي راسين دو 3. الوغ اي او كاري هي ناقص 1، ناقص 1 مع الناقص يعني تعطينا الزائد هنايا. دونك نورمالمون دونك تعطينا راسين دو 3 زائد 1 ياك. دونك نقدروا نعملوا زائد اي عامل على راسين دو 3 ناقص 1. صافي مزيان، حيت عملنا هذا بهذا وعطانا هذا. سي تري بيان. دونك هذا فيما يخص كيفاش نجبدوا بي 1. نحاولوا نكتبوها هنايا. دونك عندنا بي 1 شحال سوات لنا؟ سوات لنا راسين دو 3 زائد 1 زائد اي راسين دو 3 ناقص 1. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفوا لا كيستيون الثاني اشنو كيقول. الوغ نحيو هادشي نخليو لي دوني نقدروا نحتاجوهم. Alors la question numéro 2 قال لك montrer que P est l'image de M'. Alors de M1. Alors قال لك montrer ان شنو نبينو باش بعدا pour لو مونتيسي باستخدام لو مونتيسي. اشنو قال لك هنا؟ قال لك montrer que يعني نبينو ان الايماج ديال بي 1 هو بي باستخدام لو مونتيسي. مزيان بي 1 هو بي، هذا خاصنا نمونطريو. مزيان وشنو عاطينا؟ باغ لو مونتيسي دو لا سونتر، يعني عاطينا ان لا سونتر بواحد لا سونتر اوميغا في هذه الحاله عاطينا هي بالنسبه للتحكم. كنهضروش حنايا على لا روتاسيون، كنهضروا على اوميغا ديال لو مونتيسي. عاطينا ان اوميغا هي ا. سي تري بيان، يعني حيت كنهضروا على اوميغا صغيره كنهضروا على ا صغيره. سي تري بيان. وشنو عاطينا اخر؟ دو رابور عاطينا كا كيساوي لنا راسين دو 3.
لو رابور كا ايكال راسين دو 3 سي تري بيان. قال لك مونطري ان هادي صح ان هادي كاينه. دونك غادي نمونطريو انا ان بي اي ايماج ديال ام ان، بي انها ايماج ديال بي ان. كيفاش غادي نبينوها؟ غادي نكتب له سي، ركز معايا، سي بي ايماج دو بي ان سي سيلمون سي الا تحققت هاد القضيه، الا كانت زد بريم ناقص اوميغا كتساوي لنا كاع على زد ناقص اوميغا، حيت كنهضرو على ام بريم راه هي لا فيكس ديالها هو زد بريم، حيت كنهضرو على بي لا فيكس ديالها هو بي صغيره مزيان ناقص اوميغا هي ا في هاد الحاله كتساوي لنا كا هي غاسين دو 3 عامل على اش؟ على بي ان ناقص ا. صافي، يعني فوقاش تكون صحيحه الا كانت هادي. دونك هادي كتامبليكي ان بي اشنو كتساوي لنا؟ غنجيبو هادي لهنايا غاسين دو 3 على بي ان ناقص 1، يعني وهادي نجيبوها لهنا زائد ا. يعني اشنو غادي ندير؟ انا عارف بي كتساوي 4، غادي نبقى خدام انا هاد القيمه هادي الا لقيتها كتساوي 4 دونك راها صحيحه. دونك غادي نقولوا ان بي اي لو ايماج دو بي ان. مزيان، الوغ غنبقى خدام انايا ها هي بي اش كتساوي لنا غاسين دو 3 بي ان فين راه ها هي، نجيو نكتبوها هنايا، يعني غتعطينا غاسين دو 3 زائد 1 ياك زائد غنشرو هادي في هادي، يعني اي غاسين دو 3 هادي في هادي يعني ناقص اي. اشنو درنا بي ان ناقص ا ناقص ا يعني ناقص 1 ناقص اي غاسين دو 3 مزيان زائد ا زائد 1 زائد اي غاسين دو 3. سي تري بيان. الوغ يعني هنايا بي ما هي الا غاسين دو 3 عامل. غادي نشوفو شنو عندنا هنايا، هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي، غتبقي لنا غاسين دو 3 ناقص اي زائد 1 زائد اي غاسين دو 3. اشنو غادي ندير؟ غادي ننشر، يعني بي كتساوي لنا هذا في هذه عندنا 3 هذا في هذا ناقص اي غاسين دو 3 زائد 1 زائد اي غاسين دو 3. هذا مشات مع هذا دونك بي شحال كتساوي لنا 3 زائد 1 4 و اكزاكتومون داكشي اللي لقينا هنايا. دونك كنستنتجو ان دونك فإن بي اي لو ايماج دو بي ان. وكملو باغ واحد لو مونتيسي par le monde ici de centre oméga. Je connais oméga maintenant de centre A et la rapport racine de 3. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الكور هذا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الكور الجاي ان شاء الله بالنسبه للنومبا كومبلكس.